السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أرجو من الله أن تكونوا جميعا في أتم صحة وعافية. لو بتشوفوا القناة لأول مرة ما تنسوش الاشتراك في القناة، وده عن طريق الضغط على زر الاشتراك الأحمر. بعد كده علشان توصلكم الحلقات والوصفات بعد نزولها مباشرة فعلوا علامة الجرس. لو عجبتكم الحلقة دعما للقناة اعملوا لايك أسفل الفيديو. لو حابين تفيدوا غيركم اعملوا شير للحلقة علشان الكل يستفيد. أقدم لحضراتكم النهاردة وصفة بسيطة جدا بتساعد على القضاء على السعال أو الكحة. الوصفة بسيطة جدا وهنستخدم فيها مكون واحد فقط، لكن قبل ما نقدم لحضراتكم الوصفة حابين نقول إنه لا يعتد بالوصفة كمرجع طبي، وفي حالة القلق من الوصفة أو مكوناتها المرجو من حضراتكم استشارة الطبيب، خصوصا لو كنت حامل أو بنعاني من أمراض مزمنة كالضغط كالسكر، أو مستمرين على دواء معين لفترة طويلة. أما بالنسبة لوصفتنا فهنستخدم فيها مكون واحد وهو اللبان الذكر أو اللبان المر أو الكندر. طريقة تحضير الوصفة بسيطة جدا. هناخد مقدار ملعقة صغيرة من حبوب اللبان المر. بعد كده نبدأ إن احنا نضيف عليها قليل من المية، مقدار كوب من المية. نبدأ بعد كده نسيب اللبان يتنقع في المية. نعمل الموضوع دوت بالليل ونسيبه لحد الصبح يتنقع في المية تماما. بعد كده نبدأ ان احنا نصفيه ونشربه على الريق الصبح. الوصفة ديت ممتازة جدا في القضاء على السعال او الكحة. كمان بتدي لجسم الانسان فوائد مدهشة جدا. بتعمل على حماية الجهاز الهضمي من الحالات المرضية المزمنة زي الامساك الحاد او الاسهال، وبتعمل على طرد الغازات المزعجة من البطن، وبتحمي الجهاز الهضمي من الإصابة بسرطان المعدة أو القولون. كمان بتحمي الكلى من الحصى والترسبات الملحية. فمشروب منقوع لبان الذكر بيعد مدر قوي للبول، وبيعمل على طرد كل السموم والترسبات الموجودة في جسم الإنسان. كمان بيعمل على تهدئة الأعصاب وبيخلي جسم الإنسان أكتر ارتياح واسترخاء، فبيعالج الأرق. عشان كده بالنسبة لعلاج الأرق يفضل إن احنا نشربه مقدار كوب منه قبل النوم مباشرة. كمان بيعمل على تنظيم مستوى السكر في الدم وبيخليه ضمن المعدل الطبيعي، فلذلك ينصح مرضى السكر بشرب كوب منه يوميا. حابب اقول لحضراتكم بالنسبه لمرضى السكر المرجو استشاره الطبيب قبل استخدامه. كمان حابب اقول لحضراتكم ان المشروب دوت بيعتبر مسكن طبيعي للالتهابات المؤلمه واللي بتأذي جسم الانسان. كمان بيعمل على اللي بيشرب منقوع لبان الذكر بيعمل على خسارة المزيد من الوزن والحصول على وزن مثالي متناسق، لأن اللبان المر بيعتبر حارق للدهون المتراكمة في داخل جسم الإنسان بشكل كبير، فبيخرجها عن طريق العرق أو مع البراز. دي بعض المعلومات سريعا عن وصفتنا النهاردة والمكون الأساسي فيها. مش حابين نأكد على حضراتكم دايما في كل حلقة بنقول يبقى لو في حد عنده مشكلة أو قلقان من الوصفة المرجو من حضراتكم استشارة الطبيب. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.